وهلا والله شباب، السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معكم اخوكم ادم، اسمه بالقناة عسيكو، ورجعت لكم فيديو جديد من هاي اللعبة والحلقة الثانية. يلا خلنا ندخل على التخزين. طبعا صارت عندي تخزين لان انا لعبت بيها شوية. طبعا بالحلقة السابقة عندنا نركب الماكينة، لكن الفيديو خلص بالتصوير، فما ادري. اليوم راح نكمل الماكينة. هذا علق الحجي. افتح الباب الجراج. اوه يا سلام، هاش بيها اللعبة علقت؟ اسف شباب، بس ارجع لكم، اللعبة علقت شوية. okay شباب، back. قلشت اللعبة، ما ادري ليش قلشت عندي. يا اخي تكذب علي، تقول لي اعطيك فلوس من فلوسي، طبعا مو حقيقيات. يقول لي لو حقيقيات لو من اللعبة. انا لا عندي من اللعبة ولا شي، بعدني جديدة على اللعبة هاي. شنو هاي يعني؟ راح نسوي لكم حلقات لحد حلقة رقم 45 و100، لا، لحد حلقة رقم، okay والله ما ادري لحد يا حلقة، 60، 60. اوه، اني معلق. okay، هذا الجير. okay، الراديو. اوه، اللسان ما مركب، مركبة والسكان. دقيقة دقيقة، سؤال سؤال، شلون الجير موجود والجير ما حاطيه بعدنا؟ والله ما ادري. شو هاي؟ افتح، ليش صدر البونيت يا اخويا؟ خرج. هاي ايش؟ وانا اقول شنو قال هسه. الو، شكمان؟ لا والله. ركب، حط حط يا اخويا ادم. شكلنا اليوم ما حنكمل الماكينة، لان الماكينة ما تتركب ولا قطعة ولا هاي تتركب ولا حتى هاي. هاي شنو هاي يا اخويا عابر؟ هاي شنو هاي؟ لا، هاي مو سدون. جيب الباتري، جيب الكاس، جيبه. شكلي راح اخذ مساعدة من اللعبة. اي والله شكلي راح اخذ مساعدة. هذا شنو هذا؟ okay، بوع الاشياء جد. هاي ما ادري كم حلقة راح تطول يلا نخلص السيارة. طبعا اللعبة واقعية، ما اقدر احكي لكم عنها، بس يخرب علي الفيس، شكلي بطفي النت والله. okay، وين وصلنا السحنة يا اخويا؟ خ خ خ. هنا. هلا بيك، هلا وبجيتك، هلا. يلا تركب بلا كلام، وانت هم تركب بلا كلام. اوه، يحتاج براغي. شنو هاي؟ اكو بلاغي هناك. طلع واحد انا ما مات ناسي. okay، خليه هنا هسه هذا. لك ليش ما اقدر اخذها يا اخي؟ مو جوها ولا هاي يروحوا. شنو قطعة ناسيها؟ هاي ناسيها، خلي بسرعة نركبها. طبعا ده ال nitro ما يده يسوي اعصاب بالسيارة سريع، يخليها سريعة. وانا ما احب السرعة، بس لاني سواني حادث ما اعرف اسوق بالسيارات السريعة. okay، راح اوقف هنا وهنا تكون خلصت حلقتنا اليوم. اتمنى عجبتكم. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصلكم فيديو جديد وكل شي جديد. وبس، والسلام عليكم. سلام. او ليش سلام؟ خليها 10 دقايق عادي. okay، خلينا نكمل بناء السيارة من اول وجديد. خلنا اكملها من البداية للنهاية. حلقتين؟ لا والله ما تكفي حلقتين. جيب الدعاميات، جيب الدعامية الخلفية او اللي ورا، وجيب الدعامية اللي قدام. ان شاء الله بحلقة تعديل السيارة. او ليش ما تتركب؟ لازم هاي تتركب. هاي شنها BMW؟ اي والله شنها BMW؟ اي والله هاي BMW. خذ يا اخوي، ايش فيك؟ ارمي. هاي ايش بك؟ هاي اخوي، جيب يا مدير. مش هاي وصلنا. هاي مال البنزين، بنزين. احب اضحك وياكم شباب لان انتم اخواتي واخواني. okay، جيب اللايتات. اخوي ليش ترتب؟ اركب اول. Israël fait partie prenante de cette idée de.